في يوم من الأيام ولد قاعد في أوضته بيعمل روتينه المعتاد، ماسك الموبايل بيقلب بين التيك توك، فيسبوك، يوتيوب، فيديو يضحكه، بوست يضايقه، كومنت يخليه يرد بعصبية. صوت أمه بتناديه من بره: يا ابني تعالى ساعدني. يرد عليها بكل عصبية وجحود: مش فاضيلك، ايه ده؟ بعد شوية يخبط الباب، يقوم وهو متضايق وفي منتهى العصبية: مين اللي جاي دلوقتي ده؟ يفتح الباب يلاقي قدامه مفاجأة، نور مش طبيعي، هيبة تخليه يرتعش. ده مش ضيف عادي، سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. يقف عاجز، قلبه يدق بسرعة، يبصله صلى الله عليه وسلم من غير ولا كلمة. لكن فجأة يحس الولد كأنه واقف قدام مراية كبيرة، مش مراية شكل، لأ، مراية أفعال. والمشاهد تبدأ تظهر قدامه: شباب سابوا العمل وبناء الأمة وقعدوا بالساعات قدام التيك توك، كله مباح، حتى الحرام مش مهم، كبسوا وما يهمهمش مصدر الفلوس، المهم الشهرة والفلوس. يشوف كمان عقوق الوالدين، أصوات عالية في وش الأب والأم، نظرات غضب بدل رحمة، وكأن الأب والأم أصبحوا عبيد عند ولادهم واتبدلت الدنيا، الأولاد بتعاملهم أسوأ معاملة. شاف كمان أكل الحرام اللي بقى عادي وبدلوا المصطلحات، الرشوة بقى اسمها هدية، والحرام لبسوه لبس موضة، مش مهم. شاف كمان مساجد فاضية، ناس هجرت القرآن، صلاة بتضيع، وتحت مسميات كتير بقى، وربنا هيسامحنا. سنة النبي صلى الله عليه وسلم بقيت آخر الأولويات. شاف كمان إخواتنا اللي بيموتوا من الجوع والظل وإحنا واقفين نتفرج، ومحدش بيساندهم ولا بيدعمهم، قاعدين بس نصور ونضحك وننشر ونعلق كل تافه. شاف كمان بنات بترقص قدام أغراب في حفلات تخرج، في أفراح، من غير حياء، بينوا شعرهم من الطرحة ورقبتهم، ويقول لك ما هو ده حجاب برضو، أي حجاب. ولو قلت لهم انتوا بتعملوا ايه، يقولوا هو انت مش عايزنا نفرح ولا ايه، انتوا أعداء نجاح. شاف مشاهد كتير صدمته، المشاهد كانت تقيلة، والنبي صلى الله عليه وسلم واقف قدامه شايف كل ده. حاول يرفع عينه علشان يبص لسيدنا النبي، ما قدرش، الخجل كسره. وفجأة سمع صوت سيدنا النبي، صوته الشريف بيقوله: ايه اللي أخدتوه مقابل دينكم؟ فين الرحمة اللي في قلوبكم؟ فين القرآن اللي هجرتوه؟ فين الصلاة اللي ضيعتوها؟ فين السنة اللي سبتها لكم؟ الشاب انهار، فضل يبكي. ساعتها بس فهم. بس السؤال ليك انت يا عزيزي، يا ترى سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام لو خبط عليك النهاردة هيشوف ايه؟ هيشوف شاب بيصلي، بيقرأ قرآن، مش بيظلم. هيشوفك بتبر أبوك وأمك، هيشوفك بتعامل الناس معاملة حسنة، هيشوفك ماسك في سنته، وفي ذكرى مولده الشريف صلى الله عليه وسلم تعالى نبدأ من جديد، تعالى نحتفل بمولده مش بالزينة والحلاوة، تعالى نحتفل احتفال حقيقي، نعيش بسنته صلى الله عليه وسلم. رحمة في قلوبنا، بر لأبونا وأمنا، أمانة في شغلنا، صدق في كلامنا. ودلوقتي تحب تقول إيه لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم أول ما تشوفه؟ اكتب لنا في الكومنتات: اللهم اجعلنا من أمة يفتخر بها نبيها يوم القيامة. اللهم آمين. صليت على النبي النهاردة ولا